مين بيعرف هالأكلة؟ نحن صغار كنا ناكلها كتير. بسكوت ومعوض. نحطها هيك ونحط اختها عليها بس، ونجيب الصحن ونحطها بالصحن. شوفوا المعوض أو المربى كيف طالع منها. وهلأ مندوق، بسم الله. هذا اسمه حلو طفولة. مين بيعرفه يا جماعة؟ بتصير كمان بالشوكولاتة، بنحط نتفة شوكولاتة هيك وبنكبسها هيك، بس بنحركها هيك بس هيك. إلك ولنصك الحلو. والطلب رجع على مربى المعوض. بنحط هيك، شوفوا عم نعلمكم إياها، نعطيكم أسرار المهنة. تحط معوض، مشمش، كرز، فراولة، هيك. ترام.